اليوم وانا جاي الصبح حصلت لي مكان مضبوط. راجع البيت، جوالي بيطفى، ابشحنه وبعدين بطلع بروح. اليوم الجو حلو مرة، شمس، العادة غيم وبشتة خاصة. أحسن شيء إذا رجعت البيت مع كافي مخلص دوام لكن جوعان، فبزبط لي فطور وبخلي جوالي يشحن. يلا مشينا. ضبط فطوري تونة، سندوتش تونة. هذا مبنى بوينغ، هذا أكبر مبنى مغطى بالعالم. الحين قاعدين يصنعون فيها أتوقع الطيارة الجديدة حقت بوينغ، دريم لاينر. هلا ارحب يا مرحبا. قاعد يتسكع بالشارع ولا كأنه حاصل شيء؟ ها بس لو انك بالسعودية كانوا يطبون عليك ينتفون ريش كنتف. شوف ربعه هناك، شوف والله قلة حياة هذه. احترموا الانسان. طيب يعني الانسان اذا احترمكم خلاص ما تحترمونه؟ مسخرة هذه. لا وقاعد تنظف ريشك بعد، استعلى وجهك يا اخي. شرموب عليك، انا مخليك حر تطير. لو معي بندق رميتك، لكن انا بمشيها لك هالمرة. يا اخي شوف سبحان الله، حتى بالاماكن العامة حاطين ريسايكل، يعني البلاستيك، الاشياء اللي يعاد تدويره. البحار، الشمس مشرقة، الناس قاعدة تتمشى مع ان اليوم بارد لكن الناس طالعة. غريبة، لكن ما في ناس كثير، اغلب الناس بدارسة ودواماتها. طبعا المكان نظيف. هذا يقول fire in fire pits only، يعني بس اشعل النار أماكن الإشعال المخصصة لها. نو فاير. طريقة حلوة هذه. الكراسي هذه تحسبها من الحكومة، يعني حطتها هنا أو البلدية. لا يا حبيبي، الأشياء هذه حاطها أشخاص تبرعوا له. هذا اسمه تشارليز سي هاورد. هذا من 1903 إلى 1965. هذا كرسي ثاني. هذا اسمه، هذا ما حط تاريخاته، لكن كراسي قديمة. تخيل الكرسي من متى، يعني هذا متوفي بقبره والله. هذا رايح. هذا يعلمنا الحيوانات. شوف شو يقول لك. هذا يعلمك كم تقعد الاشياء هذه لين تروح. شوف glasses barrel unknown، يعني القزازات تقعد الفترة، يعني ما يعرفون قديش. البلاستيك يقعد 400 سنة. تخيلتوا البلاستيك يقعد 400 سنة، والكولا، علب الكولا الحديد، تقعد 200 سنة. لبات تقعد 50 سنة. واو، يعني هذول الاشياء. تخيل هذا 400، هذا يعني ما يعرفون الفترة اللي كم يعني يبيله عشان تتحلل.
بلاستيك يبيله 400 سنة. واو، يعني لا تجدعون بلاستيك، جزاكم الله خير. حياة الفطرية. معليش إذا كان فيه إزعاج أو صوت الهواء. طلعت عندهم هنا الجنة، الناس تنهبل تطلع تمشى وتغير جو، لأنه إذا دخل الشتاء السيزون اللي حنا فيها الحين خلاص الشمس ما تطلع إلا يمكن مرة كل شهرين 3 شهور، فالناس تطلع تستمتع تغير هواء. هذه سفينة حربية اتوقع مارة من هنا. هذا زي المضيق زي كذا، تجي السفن من هناك. اتوقع هناك سياتل، المنطقة هذيك سياتل، والسفينة اللي جاية مرة من هنا ما ادري وين رايح. السفينة رايحة هناك، تشوفون الثلج هناك، هذاك الجبل راسه ثلج. الجنة يا بي، لبست الطربوش. أهم شيء إذا دفت ذانك خلاص أمورك مضبوطة. تعرف الواحد إذا صار عنده مدرسة ينضغط، فإذا جيت للبحر تغير جو، تشم هواء نقي كذا، تغير من الروتين اللي أنت قاعد فيه، لأنك إذا قعدت بالبيت كل الأسبوع تطفش وتضيق صدرك. حتى إذا كان عندك مذاكرة ولا عندك اختبارات يصير مالك نفس تذاكر، فحلو انك تطلع تغير الجو بالاسبوع، تروح تشم هواء. Many months later. ها؟ أنا فيها ثانية من البيت. تعال امشي. طيب دقيقة بشغل سيارة بجيك فيها. يلا قلت لك لف يسار، انا لا تلف يمين. لا أنا مشيت يسار مثل وصلك بالضبط. طيب يلا تعال الحين خل اشوف، انا قاعد عند الدوار هناك. خليك معي لأنه هو دقيقة واحدة عندي. يلا مع الاسف ضيعت خويي. وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله عجبكم الفيديو، واذا عجبك الفيديو سوي لايك وسوي سبسكرايب، ولا تنسى تكتب كومنت، دعمكم مهم جدا، والسلام عليكم. انت تتصرف، ما ودك تدخل؟ ان شاء الله المره الجايه. اذا متى المره الجايه؟ الاسبوع الجاي ان شاء الله. الاسبوع الجاي ان شاء الله. وعد. وعد.